عليكم، انا عندي صتوته والله العظيم وداعتي لزلمه عبد الله، انا ما عندي مشكلة ويا واحد ولا عندي طلابه ويا واحد، حتى ربعي يبيعون ما يعرف يشهد الله والله ما اسلم عليهم ولا عندي وياهم شيء. يعني اليوم انا شغل بعين حسين، هذا عين حسين وعين المعلمين، هاي الناس تشتري ما يقدر من الاعيال البقية. يعني اليوم راح صتوته يبيع ما يعرف، تهجم علي قدام الناس وانا دمي والله العظيم ما اعرف انا وضعية وليش يقول عين حسين هاي المنطقة منطقتي. عمي والله العظيم عيره، وين نولي وين نروح؟ يجي العباس علي وعلى عائلتي، انا عايش على الله وعلى هاي العديدة. يبي قبل العباس على الله وعليها. يعني اليوم اللي ما اطلع على الماي كفيكم العباس يقطعني جوع. يعني وضعية عم الرزق والله على الله، والله يوزع الرزق رب العالمين، ترى ما وزع ابن ادم. يبيع ما يعرف، تهجم علي بالضروب ما اعرف يعني ابوي يدري، يقول حي الحسين لا تطبه، هاي المنطقة منطقتي. يعني والله العظيم قارب.